انا بستخدم دوبيزل من 2018، يعني حوالي 6 سنين بستخدمه. التجربه مع دوبيزل كانت مريحه جدا، يعني هم طول الوقت ابديتد، بيعملوا فيتشرز وحاجات تسهل عليا ان انا احط الاعلان بتاعي كويس وتارجت بيه الكلاينتس اللي انا ببقى فعلا محتاجها. دوبيزل يعني مشهور جدا بموضوع الريل استيت، فبيضيف لي طبعا ان الناس اللي بتبقى بتدور بيأثر على المسافات دي، من ضمن الحاجات اللي بيقدمها لي بيأثر على المسافات ان الكلاينت عارف داخل يشوف ايه، فبيسهل عليا ان انا اجيب العميل. بيبقى كل التفاصيل مكتوبه في الاعلان، بيبقى عاملين كامبينز كتيره بتعرف الناس اكتر ايه هو دوبيزل وايه اللي بيقدمه للناس، فهو بيقدم لي تجربه مريحه ان انا بقدر اجري في البيزنس اسرع من الطرق المعتاده اللي قبل دوبيزل. طول الوقت نسبة الليدز اللي بتطلع دايما بتبقى نسبة مرضية، يعني ما اعتقدش ان في ويستد كلاينتس، يعني حد بيجي مش سائل. الموضوع مريحني شوية ان بيبقى اللي واصل دوبيزل هو حد فعلا بيدور على ريل استيت، فبنقدر نلاقي ان الكلاينتس بسهولة يعني اكوردنج للاعلان اللي هم عاملينه. الخدمة ممتازة، في دايما وقت ما بتشترك مع دوبيزل او بتبقى ليك بينك وبينهم كونتراكت، دايما في اكونت مانجر، الناس كلها يعني دايما وقت ما بتعوزه بتلاقيه على جروب واتساب، هو على طول يعني اون كول زي ما بيقولوا، يعني كل ما حد بيكلمه لو عنده مشكله تكنيكال او مشكله في اعلان دايما بيبقى موجود يعني. هو اسهل حاجه يعني دوبيزل في موضوع العربيات كمان، يعني انا افتكر ان انا يعني حطيت اعلان العربيه كنت بفكر ابيعها، ما خدتش ساعتين وكانت اتباعت يعني، فبستخدمه دايما في موضوع العربيات، ابيع واشتري. طبعا ارشح دوبيزل لاي حد بيدور انه يجيب كواليفايد ليدز وكواليفايد كلاينتس ان هو بيشتروا معاه في الاعلانات، حد بيفتح بيزنس، يعني اسهل حاجه يبدا بيها ان هو يبقى يعني مشترك مع دوبيزل.